مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز فيديو اليوم رح يكون دجاج مع خضرة، واللي بيميز الدجاج اللي رح نعمله اليوم عن الدجاج اللي عملناه قبل هي الصوص اللي رح نكون عم نستعملها. يلا نشوف سوا. اول شي بدي اعمله هو انه قص الدجاج وانقعهم بخلطة لمدة نص ساعة. هلا بدكم شو هي الخلطة. رح قص ثوم، ورح ارجع زيد عليهم الصويا صوص اللايت وشي اسمه وورشستر صوص. هالصوص بتجي حرة شوي. رح احط 4 ملاعق من الصويا صوص وملعقة ونص من الورشستر صوص، ومن بعدها بدي اقص الدجاجات. انا جايب كيلو مسحب دجاج اكيد منظف. وعلى فكرة هيدي الاكل اللي عم بعملها مش بس الي، هي الي ولحدا تاني. اكيد اذا انتم بدكم تعملوا بس الكم بتحطوا نص كمية الدجاج. ونرجع نحطهم بالصوص اللي عملناها. من بعد ما قطعنا الدجاجات وحطيناهم بالصوص بدنا نتركهم لمدة نص ساعة. رح نستعمل جزر فليفلة، جايب 3 ألوان فليفلة، بصل، ثوم ومشروم. بعد ما قشرنا الجزر بدنا نسلقهم بالمي لمدة دقيقتين بس، دقيقتين مش أكتر، بس حتى ما يكونوا عم يقرشوا نحن حاطينه مع الدجاجات. من بعدها رح أقشر بصل، وبعد ما خلصنا البصل رح قص فليفلة 3 ألوان، كمان رح قصها بالطول. واخر شي بدنا نقص المشروم. بعد ما خلصنا المشروم والجزر والفليفلة البصل والثوم رح نبلش بقلل الدجاج. حطيت زيت قلي بقلب المقلاية، بننطر الزيت ليسخن شوي وبنرجع بنصير نحط الدجاج. اللي رح اعمله انا انه رح اعمل هلا هيدا اول قسم وارجع اعمل القسم الثاني من الدجاج لانه كثير طلعوا كتار على المقلاية.
خلصت اول قسم وبعد رح احط القسم الثاني من الدجاج. حتى ما اكون عم ضيع وقت رح اجيب تقلاية ثانية وبلش بالبصل والثوم. اكيد حطيت بالاول شوية زيت. رح شيل الدجاج. برجع بجيب البصل والثوم حط المشروم الجزر الدجاج واخر شي بدنا نحط الفلافل. جايز ما بتصدقوا قد ايه الاكله طالعه بتشهي. بس تفرجيكم هيدا الصحن شايفين قد ايه مليان، لتشوفوا انه الكميه اللي عملتها وبعدها المقلايه مليانه. الكميه اللي عملتها بتكفي لشخصين ثلاثه على القليله يعني. كثير محمس اني ادوق. يا خلونا نشوف. واو طعمة رهيبة، عن جد رهيبة. واو. وعلى فكرة إذا عم تسألوا حالكم ليه ما حطيت ملح فوقهم، الصويا صوص فيها ملح. هلا أنا جايبها لايت بس أنا شخص ما كتير بحب الملح، كرمال هيك ما رجعت زدت ملح. كل شي مطبوخ على القد. عن جد جربوه ما رح تندموا ولا لحظة. بدي احط معها كاتشب. إذا حدا بده يعمل كمية لشخص واحد، في بدل ما يجيب كيلو دجاج يجيب 250 جرام، والخضرة في خليها مثل ما هي ما بيأثر. اكتبوا لي بالكومنت شو الأكلة اللي حابين تشوفوها جماعة الجاي. النكهة اللي بقلبها مش مقبولة. أنا رح أودعكم من هون، إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو واعملوا الأكلة كتير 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 طيبة. وهيك بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.